بائع متجول، 15 يوم وانا معتصم هنايا، ما كاين معنا حل لا والو. دخلونا العمالة ما كاينش حل، دخلونا في الشرط مفاوضات معاهم، قال لك غادي نعطوك شوية بشوية، نعوضوك على الساعة ديالك. حنا الشرا ما خدامش لينا، خصنا يعطونا الفلوس ديالنا مجموعين حنا، ولا يعطونا الكرارس ديالنا يعوضونا على الساعة، لان حنا ضعنا ولا بقى عندنا والو، بقى عندنا ما ناكلو. راه العواشير هادي راه عندي والديا وعندي ولادي، راه ما عندنا باش نعيشو. هاد الوضع راه غادي يتأزم بزاف، حنا راه غادي فواحد الاتجاه راه خطير بزاف، حنا راه وصلت فينا العظم. اللي كنقول الناس مسؤولين، السيد العامل راسهم يشوف الحل لهاد المسألة. المسألة راه غادي فواحد الوضع آخر، راه نهار العيد إن شاء الله إلا جاب الله بقينا هنايا من نهار العيد إن شاء الله، الفاميلة ديالتي والعائلة ديال العائلة ديالتي كاملة غيجي هنايا وغنجيبو الرحيل ديالنا لهنايا، لأن مول الكري راه ما عندنا باش نخلصوه. يعني حنا مريحين دابا هنايا، هاد الدري راه غادي يقرا، هاد الدري مع هذا راه طالب، هذا كيتمعش من هذيك الكروس اللي كيتمعش، حنا راه ما عندنا فين نمشيو. الوالد ديالي من 75 هو هنايا وما استفد لا من المحل وما عمرو ما كاين شي استفاده، ما عمرو ما كاين والو. الوالد ديالي راه ضعيف، راه باع متجولين، راه ما عندنا فين نمشيو. كاين شي ناس كيقولوا سيروا بلادكم، حنا بلادنا راه هي المغرب وبالدرجه ديال الكويره، حنا راه ما عندنا فين نمشيو. يعطونا رزقنا، يعطونا ديالنا، يشوفوا معنا شي حل. وكنقول للسيد العامل راه هادشي راه ماشي معقول، هادشي نبقاو حنا في الشوارع مرميين هنايا كنباتوا في البرد، وما عندنا حق، ما عندنا حق في هاد البلاد. فين هاد الكرامة كيهضروا عليها، فين هاد المساواة، فين هما هاد الحقوق ديالنا، فين هما؟ راه ما شفنا والو في هاد تيزنيت. راه تيزنيت راه مدينة مضروره تماما، ما فيها سوق نموذجي، ما فيها سويقه، ما فيها والو. الا هما شوفوا دوك الناس الحل، يشوفوا لي انا وهاد الاخ ديالي وهاد الاخر، يشوفوا لنا حل، يشوفوا لنا بلاصة فين نكونوا حنايا. راه خصنا حل، خصنا حل جذري، ماشي حل، ماشي غير حلول ترقيعيه، حلول ترقيعيه حنا وبينهم. راه وصلت بينا العظم، ها انتم كتشوفوا عائلة للبيع، حنا بغينا نبيعوا ريوسنا كاع، وصلت بينا الحالة نبيعوا الريوس ديالنا، نبيعوهم للناس، قلبوا شكون اللي سميتو. درنا اسقاط الجنسية، هي كما كتشوف، هي نطالب باسقاط الجنسية. حنا الا ما كناش الا هما يعطونا الحق ديالنا، علاش بينا حنا كاع الجنسية، علاش بينا حنا كاع هاد الدولة، حنا كاع نبقاو فيها كاع حنايا. عطيونا حقنا ولا حيدونا الجنسية، هاكو la carte ديالكم، هاكو الوثائق ديالكم، حنا ما بغيناش، حنا نوليو غير لاجئين، نوليو اللي عجبكم نتوما، نوليو لاجئين حنايا في الدولة، حنا كاع ما بغيناش حنا كاع هادشي. عطيونا حقنا في بلادنا، حنا راه عندنا حق، راه كل واحد عنده حق في بلادو، حنا عطيونا حقنا ولا قتلونا ولا شوفوا اش ديروا لنا، حنا راه ما غاديش نوضوا من هنا، حنا راه في هاد الاعتصام هنايا حتى الموت. هاد الهضرة كنوجهها سيد عامل، انا كنقول ليه انا هاد الاعتصام هنايا حتى الموت، ما غاديش نسمح في الحق ديالي، اقسم بالله ما غادي نسمح في الحق ديالي ولا نموت هنايا، واخا يجي اللي يعجبهم، انا ومجد كلشي، ما جيت ريح هنا حتى وجدت كلشي. غادي الدري غادي يمشي يقرا وغادي يجد الفلوس ديالي وغادي يريح، وانا الوحيد من هاد العائلة، انا المعين الاول ديال العائلة ديالتي، ما غاديش نوض من هنايا الا ما عطونيش، شافوا معايا شي حل جذري لهذا المشكل ديالي وعوضوني في الساعة ديالي، يعطوني رزقي، انا راه رزقي ما غاديش نسمح فيه بتاتا، ما غنسمحش فيه. هذا كنوجه سيد العامل، راه هو المسؤول الاول على المدينة. مشيت عند الباشا وفشلوا حوارات، مشيت عند السيد القايد وفشل الحوار معاهم، مشيت عند رئيس المجلس البلدي وفشل الحوار، مشيت عند واحد في مسؤولين في البلدية وفشل معاه الحوار وقال لي سير بلادك. وفاش جيت انا نريد درنا اعتصام انا ووالدي ديالتي واخ ديالي صغير واخ كبير، درنا اعتصام عند في البلدية، قال لنا نوض تقعدوا في حالتكم معنا الدري، قال لنا نوض تقعدوا في حالتكم ولا ندير لكم 6 شهور ديال الحبس الواحد. انا ما فهمتش هاد المسؤولين واش هاد الحباسات هما جيو وصيفطوا بنادم الحبس ديال بنادم ديالو وصيفطوا الحبس، اش راه حشومه هادشي؟ هذا دولة الحق والقانون، هادي راه ماشي.